السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة اليوم غادي نبداو واحد الموديل جديد اللي هو ستاتيستيك. قبل ما نبداو في الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الجرس باش اننا نزيدو شويه للقدام ونزيدو لكور جداد ان شاء الله. ستاتيستيك اول شابتر غادي نديروه اللي هو الشابتر 1. اليوم غادي نديرو الشابتر 1. الشابتر 1 اللي هو لي ديفينيسيون مع الفوكابولير ديال ستاتيستيك. نعرفوا بعدا شكون هو ستاتيستيك، علاش كنخدموا ستاتيستيك مع الفوكابولير اللي غادي نستعملوه في لي شابيتر الجايين. اول ديفينيسيون بعدا غادي نديرو ديفينيسيون ديال ستاتيستيك اللي هو اون ميثود سيانتيفيك. هذه اول حاجه، هو واحد الميثود اللي هي سيانتيفيك، ولوبجي ديالها لوبجي علاش كنديرو هاد ستاتيستيك، علاش كنديروها اي دو كوليكتي غادي نجمعو اي اورغانيزي اي ريزومي اي اناليزي. اش غادي نديرو لهادشي دابا؟ علاش غادي نديرو كوليكتي مع اورغانيزي مع ريزومي مع اناليزي لواحد لي دوني ديال هاد لي دوني ديال دون اونكيت ديال واحد لونكيت. هذا هو التعريف ديال ستاتيستيك. لا ديفينيسيون ديال ستاتيستيك est une méthode scientifique، وهي واحد لا ميثود سيانتيفيك، و لوبجي ديالها هو كوليكتي اورغانيزي اي ريزومي اي اناليزي لي دوني دون انكيت. عندك لي ستاتيستيك sont aujourd'hui utilisées dans toutes les secteurs d'activité. بالنسبه للستاتيستيك دابا راه هي بحال قلتي كنديروها لجميع القطاعات سواء. Les statistiques sont aujourd'hui utilisées dans tous les secteurs d'activité. هو انه ستاتيستيك راه كيدار دابا لجميع القطاعات، منهم اندستريال عندك ايكونومي اي فينانسيي، عندك لا كاليتي، عندك لاسورونس، عندك الماركتين، المهم راه كلشي دابا كنديرو ليه ستاتيستيك. وبالنسبه للفوكابولير اللي غادي نستعملو دابا، هادي راه لا ديفينيسيون دو ستاتيستيك. دابا غادي نمشيو لي فوكابولير ديال ستاتيستيك. شكون هما زعما الكلمات اللي بحال قلتي كيتعاودوا في هاد الموديل هذا؟ premièrement la population هاد الكلمه هادي راه كتعاود ديما في ستاتيستيك. لا بوبولاسيون وشكون هي الساكنه المدروسه. La population c'est ensemble sur lequel porte une étude statistique. La population c'est l'ensemble sur lequel
rapporte une étude statistique. هي واحد علاش غادي نديرو هاد statistique هادي هي la population. Par exemple نديرو واحد l'exemple بحال قلتي les étudiants de faculté X. هو بحال قلتي الطلبة ديال واحد لا فاكولتي X. par exemple لا فاكولتي بوليديسيبلينير ديال الرشيدية ولا مولاي اسماعيل ولا المهم واحد لا فاكولتي X. هذا هو exemple de la population. Première vocabulaire هي la population. ندوزو دابا لا دوزيام vocabulaire اللي هي échantillon. l'échantillon التعريف ديالها هي سي سو ensemble de la population. étudier هي واحد بحال قلتي باغ اكزومبل غادي نرجعوا لا بوبولاسيون اللي هي لي زيتوديي دو لا فاكولتي لي زيتوديون دو لا فاكولتي هي لا بوبولاسيون. ليشونتيون ديالها بحال قلتي ما غاديش ناخذوا لا فاكولتي ما غاديش ناخذوا لي زيتوديون ديال لا فاكولتي كاملين غادي ناخذوا باغ اكزومبل لي زيتوديون ديال ايكونومي اي جيستيون. باغ اكزومبل دابا نديرو دابا واحد ليكزومبل ديال ليشونتيون اللي هما لي زيتوديون دو filière ou bien branche économie et gestion. هذا هو واحد ليشونتيون بحال قلنا دابا لا بوبولاسيون. عوض دابا غادي نديرو واحد الدراسه على لا بوبولاسيون كامله اللي عندنا هما لي زيتوديون دو لا فاكولتي اللي عندنا واحد العدد كبير منهم غادي ناخذ واحد ليشونتيون. وهاد ليشونتيون هذا هو بحال قلتي لي زيتوديون دو فيليير او بيان دو برونش ديال ليكونومي اي جيستيون. هذا هو ايشونتيون. غادي نمشيو دابا الفوكابولير الاخر اللي هو يونيتي statistique ou bien individu. دابا غادي نمشيو دابا الفوكابولير الثالث وهذا هو اش كنعنيو بونيتي ستاتستيك. سي ان élément de la population. étudier اللي هو par exemple ندير واحد ليكزومبل باش انكم غادي تفهموا لا ديفينيسيون. ليكزومبل ديال unité statistique ou bien individu هي un étudiant. هو بحال قلتي الفرد واحد. دابا بحال لونيتي ستاتستيك او بيان انديفيدو هي واحد ليليمون من داك لا بوبولاسيون. وحنا عندنا لا بوبولاسيون هي لي زيتوديون دونك unité statistique ديال لا بوبولاسيون هو ان étudiant هو بحال قلتي وحيد فرد. دابا غادي نمشيو للفوكابولير الرابع هو لو كاركتير. دابا غادي نمشيو لو كاركتير لا ديفينيسيون ديالو هو سي l'aspect particulier de la population. هي
اش غادي ندرسو عليهم دابا؟ هزينا لا بوبولاسيون هو لي زيتوديون. اش بغينا ندرسو على هاد لي زيتوديون؟ لو كاركتير اللي غادي ندرسو عليهم. باغ اكزومبل عندنا لي زيكزومبل ديال لو كاركتير. باغ اكزومبل لاج، بغينا ندرسوهم على العمر، لاج، على لا ناسيوناليتي، لا كولور ديال اللباس ديالهم باغ اكزومبل. وبالنسبه هاد لو كاركتير عندنا دو كاركتير، كاين قسم لو كاركتير. لو كاركتير عندنا واحد لو كاركتير سميتو لو كاركتير كاليتاتيف. كاليتاتيف. هاد لو كاركتير كاليتاتيف اللي هو لا ديفينيسيون ديالو سي اون caractère qui n'est pas mesurable. وهو واحد لو كاركتير بحال قلتي لا كاليتي، جاي من السميه ديال الكاليتي. هو لو كاركتير كاليتاتيف سي اون كاركتير كي نو با ميزورابل، شي حاجه اللي ما اللي ما غاديش نحسبوها، اللي ما فيهاش ارقام. بار اكزومبل ندير واحد ليكزومبل باش انكم غادي تفهموا هاد لو كاركتير. بار اكزومبل لا كولور، بحال هاد لا كولور دابا غادي نلقاو فير، روج، جون، كلمات ماشي اعداد. بحال قلتي لا مارك دو فواتور، عندنا بيجو، عندنا مرسيدس، عندنا رونو، عندنا داسيا. لي مارك ما عندناش شي حاجه اللي هي عدديه. هذا هو لو كاركتير الاول. بالنسبه لو كاركتير الثاني هو لو كاركتير كونتيتاتيف. وهاد لو كاركتير كونتيتاتيف هو واحد لو كاركتير اللي كيتحسب، هو سي ان كاركتير ميزورابل. ولكن عندنا واحد المشكل في هاد الكونتيتاتيف، حتى هو كيتنقسم على جوج. عندنا جوج حتى هو، عندنا كونتينيو وعندنا ديسكونتينيو ou bien discret. راهم كونتيتاتيف راه ميزورابل بجوج بيهم، ولكن كيتنقسم علينا لجوج، كونتينيو مع ديسكونتينيو. بالنسبه للكونتينيو سي ان كاركتير ميزورابل. اول حاجه هو ميزورابل et qui prendre toutes les valeurs d'un intervalle. بالنسبه لهاد الكونتينيو هذا كنديرو فيه جميع الاعداد. باغ اكزومبل لا طاي. اكزومبل ندير واحد ليكزومبل باش انكم غادي تفهموا الفرق اللي كاين بين كونتينيو مع ديسكري. اكزومبل لا طاي. دابا الا جينا نديرو هاد لو كاركتير على لا بوبولاسيون اللي عندنا ديجا اللي هي لي ستوديون دو لا فاكولتي، لا طاي غادي نلقاو باغ اكزومبل 1,5. عندنا الفصيلات، عندنا لي زانترفال، عندنا مجالات، لي زانترفال ا بي. عندنا المجالات، عندنا فصيله. وبالنسبه دابا كونتينيو كيكون فيه المجالات وبيان فصيلات، حيت هو راه ميزورابل مي بروندر توت لي فالور دان انترفال. ممكن نلقاو جميع الاعداد نلقاوهم في كونتينيو. بالنسبه للديسكري حتى هو سي ان
caractère mesurable حتى هو راه mesurable et qui prendre des valeurs entières naturelles. الديسكري هذا كيكون فيه الاعداد صحيحه. بار اكزومبل ندير واحد اكزومبل باش انكم تفهموا مزيان. لو نومبر دونفون بالنسبه لهاد النومبر دونفون غادي نلقاو اما 0 اما 1 اما 2 اما 3. ما يمكنش نلقاو 1.5 داك النص ديالاش. فهمتوا دابا؟ ها ليكزومبل بالنسبه للكونتيني سي ان كاركتير ميزورابل كي بروندر توت لي فالور كيكونوا فيه جميع الاعداد. وبالنسبه للديسكري كيكونوا فيه الاعداد هي حتى هو ولكن دي فالور اونتيير ناتوريل. ما يمكنش نلقاو فاصله. كنلقاو نيت 0 1 2 3 4 اكسيتيرا. هذا هو لو كاركتير. لا ديفينيسيون ديال الكاركتير هو هذا. عندنا بان لو كاركتير كينقسم لجوج، كاليتاتيف مع كونتيتاتيف. دونك غادي نمشيو للفوكابولير الاخر اللي هو لي موداليتي. c'est la définition, c'est l'ensemble des cas possibles d'un caractère étudié. عندنا لي موداليتي هو سي l'ensemble des cas possibles d'un caractère étudié. هو الامكانيات اللي غادي نلقاو في داك الكاركتير. par exemple ندير واحد ليكزامبل. la note des étudiants la note des étudiants. وانا نديرو الدراسه ديال النقاط ديال لي زيتوديون عندنا في لافاك. ولقينا درنا واحد ليشونتيون ديال واحد 20 بيرسون 20 بيرسون او بيان 20 ايتوديون. ولقينا النقط ديالهم بار اكزومبل 10 5 3 0 20 17 18. بار اكزومبل عندنا 1 2 3 4 5 6 7. بار اكزومبل 7 ايتوديون. بغينا نديرو الدراسه ديال النقط لهاد 7 ايتوديون. ومشينا لي موداليتي. غادي يقولك في السؤال شكون هما لي موداليتي ديال هاد لو كاركتير. لي موداليتي هو سي لونسومبل لي كا بوسيبل، الامكانيات الاحتمالات اللي غادي نلقاو. عندنا غادي نلقاو 10 غادي نلقاو قلنا كاين 10 غادي نلقاو 5 غادي نلقاو 3 نلقاو 0 غادي نلقاو 20 17 18. سي 1 2 3 4 5 6 7 موداليتي. مازال في لي زيكزيرسيس القدام مازال غادي نشرحوا هادشي مزيان بالتفصيل. دابا لي موداليتي درناهم. غادي نمشيو دابا لواحد فوكابولير اخر اللي هو ليفيكتيف. وهاد ليفيكتيف حتى هو فيه دو، فيه ليفيكتيف توتال اللي هو كنرمزو ليه بان ماجيسكول. ندير واحد لا ديفينيسيون. سي لو نومبر d'un individu
constituant une population. ديال une population. قلنا باللي ليفيكتيف توتال باردون بعدا على الفلاش راه ما بغاش يخدم مزيان. بالنسبه لليفيكتيف توتال اللي كنرمزوا ليه بان ماجيسكول سي لونسومبل دان انديفيدو كونستيتيسيون ان اون بوبولاسيون. باغ اكزومبل غادي نديرو شكون هو هاد ليفيكتيف توتال، هو لو توتال ديالنا بحال قلتي. نرجعوا لهاد ليكزومبل ديال لي موداليتي اللي درنا بان عندنا 7 étudiants. دونك ليفيكتيف توتال x ماجيسكول ليفيكتيف توتال سي 7. المجموع ديال لي زيتوديون علاش غادي نديرو الدراسه ديالنا لو 7 هي لا طاي ديال لا بوبولاسيون. ممكن تلقاي فواحد لا كيستيون شكون هي لا طاي، غادي يقولوا لك ديتيرميني لا طاي دو لا بوبولاسيون. لا طاي دو لا بوبولاسيون هو ليفيكتيف توتال 7 x ان ماجيسكول. وعندنا ليفيكتيف بارسيال كنرمزو ليه بان اي مينيسكول اللي هو سي لو نومبر دو فوا او une modalité apparaître dans une population. Par exemple نديرو واحد ليكزومبل باش انكم غادي تفهموا. نديرو واحد ليكزومبل باش انكم غادي تفهموا مزيان هادشي. عندنا اكزومبل soit une population ندير واحد ليكزومبل سي تري سامبل ساهل. دابا بغينا نديرو لهاد لا بوبولاسيون عندنا 20 étudiants. عندنا 15 ديال اف، عندنا 5 ديال اش. عندنا 15 ديال بنت فام وعندنا 5 ديال دري. دابا ان اي ديالنا هو ان اف تيكال 15. هو سي لو نومبر دو فوا اون موداليتي ابارتيغ دون اون بوبولاسيون. هو هاد اف هذا شحال من مره كيتعاود عندنا، عندنا 15. دونك ان اف 15 و ان اش 5. سي تري سامبل. غادي نمشيو للفوكابولير لا ديرنيير فوكابولير اللي هو لا فريكونس. لا فريكونس سي شكون هو لا فريكونس؟ سي لو rapport de l'effectif partiel à l'effectif total اللي هو اف. الا بغينا نديرو هاد ليكزومبل هذا اللي عندنا، هاد ليكزومبل ديال ليفيكتيف بارسيال اللي درنا، عندنا ليفيكتيف توتال ان ماجيسكول 20 étudiants اللي عندنا. و الا بغينا نحسبو لا فريكونس ديال لي فام، اللي هي عندنا نيميرو، عندنا لو نومبر فام 15. دونك غادي نديرو لا فريكونس دي فام تيكال 15
على 20. ولا فريكونس ديزون هي 5/20. دونك غادي نحسبو هاد العجب هذا اللي هو 15/20 غادي تعطينا 0.75. والأخرى 5/20 غادي تعطينا 0.25. وإلا حسبنا توتال اف فام بلس اف هي 0.75 زائد 0.25 غادي تعطينا 1. جميع لي فريكونس ملي كنحسبو لي فريكونس الا ما لقيتيش واحد راك غلط. دونك دابا سالينا هاد الشابيتر الاول ديال لي ديفينيسيون مع لي فوكابولير. وشكرا على المتابعه. الحصه الاخرى غادي نديرو ليكزيرسيس، نديرو واحد دوز اكزيرسيس على هاد لي موداليتي ليفيكتيف مع هاد لا فريكونس. غادي نزيدو نشرحو مزيان هادشي، مازال غادي تفهمو مزيان ان شاء الله. اي بون كوراج اتو.